والسلام عليكم مي ناجيه. السلام بدر، كي درتي؟ كي وليتي يا مي ناجيه؟ شويه؟ شوية شوية وصافي، شويه، باقي الحريق، باقي عندي ال tuyau. دايرة امي ناجيه ال tuyau. ال tuyau. واش نقول لك امي ناجيه، الله يشافيك في هاد العواشر هادي ديال شهر رمضان. امين امين. كنشكر دوك الناس. السلام عليكم، كي درتو؟ لاباس؟ مبروك العواشر كلكم، اللي بعيد واللي قريب، واللي وقف معايا واللي ما وقفش معايا. انا نشكر كلشي، نشكرو، كاين هنا المغرب، كاين الخارج. انا درت العملية نهار السبت، قال لي الطبيب اجي قبل من ما ربنا تصبح الشتا ديال السبت، اجي بكري تباتي هنا. مشيت انا واختي، دينا حوايجنا ومشينا نباتو، قيلنا تما. لا غد لي عاد فتح ليا، ما طلقنا حتى البارح الحد، يومين حنا تما. تحيدوا ليا داك القوه، كانوا معلقين لي القوة بزاف، كتخوى وحده ويزيد وحده، ولكن ما كاينش النعاس. خرج لي واحد الدواء رديته كامل، بحال تقولي داك الدواء مجهد مع البلج، حيت ما بلجونيش كامله، بلجوني حد هنا غير نص. ودايرين واحد الكاميرا، داكشي كاع اللي تيتخدم تتشوفيه في الكاميرا. واش غنقول لك، واحد الدكتور، اش غنقول لكم، القرايه، شتي القراية بعدا بحال حنا ما قرينا والو، حتى الباو حتى ما كاينه شي، ولا خاصك غير طاكسي ما تلقايش، ما تعرفيش النمرة ديالها. الناس قراو بكري وتخرجوا. كي وليتي يا امي ناجيه دابا؟ شي شويه؟ دابا وليت شويه، ولكن باقي مرة مرات تخرج ديك النقطة حارة تتحرقني. حيت داك النهاريات ما قديتيش تاكلي، كليتي اليوم شي شويه؟ شوية كليت بعدا شويه. ولكن باقي عندي ال tuyau. دابا دار معايا الجمعة نديرو التحاليل. حنا عطيناها، خلصناها 5000، 10000 و2000 هذا. 12000 ريال، 600 درهم. خصات لنا 2000 ريال، قالت لك والو. درناها في حمريه حدا بوزياد من موراه، وغادي نديوها له نجيبوها الخميس، ونهار الجمعة نمشي عنده في كيدير ال contrôle، عادي يحيد لي ال tuyau، عادي الا كان شي تدويزه، اما يزيدني الدواء، اما يقول لي يعطيني ال contrôle عاود. ايوا راه كنشكركم كاملين، وراكم عزازين عليا، راكم ما كنتوش نتوما واش غندوز. قلتي يقول لك راني كنتخلص. واش نقول لكم؟ انا ما عندي لا خلاص لا والو. لا اله الا الله. وما عنديش هذيك 10000 ريال اللي كتجي فيها ترديها للضو والماء. الله يحسن العوان. البوطه، ومازال هادشي ديال هاد الراميد اللي داروا لنا، قال لك مازال عاد يدخلوا للديور، وقيلا كاع بقى يبحثوهم شنو عندك وشنو كتاكلوا شنو كديروا شنو، يتبعوك حتى في التليفون. وهذا راه ماشي دولة هادي. نبقى نطيبوا حنايا، نطيبوا على الفاخر. ياك اللي عنده جوج بوطات. لا حول ولا قوة الا اللي بالله. عنده ثلاثة البولات، باقي هادشي داك عاد يقلبوا، واللي ما دايزاش فيه يحيدوه، واللي دايزه فيه يخليوه. ايوا هادشي اللي كاين. واش نقول لك امي ناجيه، كنشكروا دوك الناس. الحمد لله داك الفيديو بعدا اللي درنا. الحمد لله الناس اتصلوا وساعدوك، راكم ما كانوش دوك الجواد. كون ما تعاونوش معاك امي ناجيه، كون راكي مازال داك الحريق عندك، وراكي مازال كتعاني ديك المعاناة الصعيبه. مازال ديك اللعيبة اللي حيدوا لي، داروا في واحد القريعه صغيرة ديال حاشاك البوله، وداروا فيها النمره، وداك الشيء مفرت دار بحال الزرع، بحال جيتي الزرع ودقيتيه، بحال دقدقها هو وخرجها. وهذيك هي دابا اللي خصنا التحاليل ديالها. دابا امي ناجيه التحاليل حتى الخميس. نجيبوها الخميس، تجيبها عزيزه، عاد تبات عندنا الخميس، والجمعة نمشيو انا وياها، عاد يحيد ليه. داك الطبيب اللي متبعة معاه. عادي الا كان شي دواء نبقى نشربو ولا نغسل به ولا ما نعرفش، عاد يعطيني الوراق. هما هادو كاملين ها هما. هادو امي ناجيه هما الوثائق. المهم ما قارياش، ما عرفتش هنا. هذا خلاص الدواء. هادو التحاليل، هادو ديال، لا، هذا ديال السكانير ها هما، وها دكتور مشيت لعندو. قرب خوتي، قرب سميتو المحكمة ديال الاستئناف. دكتور. في الخصه. باقي غير صغير. اييه. صغير. واش نقول لك امي ناجيه، والله الا راه تندعيو معاك، نتمناو من المتابعين فاش يصليو يدعيو معاك بالشفاء ان شاء الله. امين. والله يشافيك امي ناجيه في هذه الايام هذه العظيمه، العشر الاواخر ديال شهر رمضان، الله يشافيك. امين امين. والله يعافيك. واش نقول لك، الحمد لله بعدا مني قديتي الغرض، الحمد لله. هادو الا كانت الكينه رخيصة ما كتوليش. دابا خرج لي واحد الكينه، قال لي ملي تجي الجمعة نعطيك واحد الكينه اخرى باش تبقى تولي لك الفلوس ديالك، وهذه دابا اللي دفعت باقا ما ولاتليش ولا ما توليش كاع. وكتنعسي امي ناجيه في الليل شي شوية ولا والو؟ عندي النغيز، مرة مرة كتنغزني. كيوقع لك الحريق؟ الحريق يضربني بحال الضو. داك الدواء الاول اللي عطاني 3 شهور غنكملو، قال لي كمليه هذاك غنكملو، حيت ما غاديش نضيع فيه، حيت غالي تا هو. والله يشافيك امي نجيه. امين. الله يشافيك في هذا النهار هذا. الناس وقفات معايا وصيفطوا لي كيسولو كي درتي مضرة باقا. وحده مسكينه عاد سولت فيا هاد اليوم، قالت لي مضرة، قلت لها راني جيت البارح، وقالت لي على سلامتك. دوك الناس زعما اش غنقول لك، دوك الناس في شكال، وغير براني كيسول فيك، غير براني. وكنشكروا امي نجيه خونا فريد. خويا فريد و... فريد من الانجليز اللي ولد البرج. كنشكروه مسكين راه اتصل بك حتى هو. تا هو مسكين وقف معايا وصيفط لي. وكاع واحد كاع الخوت اللي هما عيطوا، راه عملكم الله سبحانه. كاع اللي عيطوا واللي عطاو كلهم تيسولوا. هنا تقلت شوية حتى ندخل للطبيب ونخرج، عاد نصيفط لهم، عاد نبقى زعما نشكرهم وداك الشيء. الله يجازيكم بخير الخوت، الله يجازيكم وكنشكروا كل بخير الناس اللي عيطوا ويسهل لمي نجيه. عليكم فيما مشيتوا فيما درتوا يديكم. وهادو هما الناس اللي تيقول لك انا كنتخلص، عطيهم خلاصي واخا يسمعوني. انا ما تتخلصش عباد الله، والو. هانتوما دخلوا عندي وشوفوا شنو كاين. انا واحد السيدة قالت لي ما عندك حتى واحد كاع، قلت لها انت كتشوفوا تيقولوا كتخلص. شتي امي نجيه راه قلتها لك ذاك النهار، شتي القنوات راه والو، راه كنعياو ما نديرو في الفيديوهات، راه ما كاينش التفاعل. انت اش قلتي؟ من غير الجواد ومن غير المحسنين مساكن هما اللي كيتعاملوا، اما الارباح ديال القناة راه والو. انا نقول لك راه عام دابا، اقسم لك بالله الى عام ما تخلصت. شحال كتجيك ديك 20 من العام للعام، والله العظيم والله شاهد عليا، داكشي اللي كاين. الله شاهد عليا. ورا العواشر هادي لا عام هادي، حيت المشاهدة الناس قلال. قلالو دابا تيوقفوا غير مع اللي بغاو، اللي تيبغيو في هدف ديالهم، عاد دوك هما اللي تيوقفوا معاهم. المهم مسكين ما تيوقفوش معاه، بحال ديك مربوحه، بحال ديك مع سميت باباها كاع حتى هي، كلهم طلعوا باغيين يزيدوا يطلعوا. خليو عاوتاني خوتكم فين يكونوا. والمسكين ليه الله سبحانه. انا كنت لاباس عليا، لا تبقى ندخل الناس نعاونهم. اجي انتيا، اجي انتيا، اجي انتيا، ماشي غير انا اللي غناكل. غير واحد ما كيشبعش، نهار اللي كيطيح ما كيلقاش الدواء ديالو. والله يشافيك امي نجيه، آمين. والله يشافيك في هذا النهار هذا ان شاء الله. وكنشكروا كما قلت لك كاع المتابعين اللي هما عيطوا لك، كلهم اللي عيطوا واللي صيفطوا كلهم. واخر كلمة امي نجيه. تنشكرهم بزاف، الله يجازيهم بخير ويخلي لهم صحيحتهم ويغلبهم على من عاداهم وفيدهم الخميره، وخلي لهم المرسوم ديالهم الخدمة ديالهم حتى اللفة، ويتهلاو في ولادهم، واحد يقولها لواحد. والسلام عليكم. والسلام عليكم.